السلام عليكم، مرحبا بكم معنا toujours جديد مع سيدي مولاي. الخطرة العكري او بابريكا. هذاك بابريكا كاين بزاف يغلطوا، يقول لك بابريكا يحسب له الحار. بابريكا كاين paprika doux معناتها حلو، وكاين بابريكا حار، وكاين بابريكا موس اللي يجي بيناتهم في الوسط، ni حار ni حلو. هادو ما بين ثلاثة متوفرين عندنا في المحلات تاعنا. بحال اليوم نهضر لكم على واحد paprika algérien 100% جزائري 100%. بابريكا تاعنا حلوه. اروح تشوف انا، شوف شوف، الله يبارك. هذا ريحه الفلفل الحلو، parce que بزاف ناس جربوه. حنا toujours قبل ما نخرجوا épice نمدوا للناس يجربوه. جربوه، ما كاش اللي ما جربوش وقال لك زعما ماشي مليح. la plupart مع 99% كاع قال لك top. نشكرهم على كل حال. باش نشوفوا la différence بين les paprikas اللي عندنا، هذا l'algérien هو ال top، ومن بعد يجوا هذوما تاع l'importation. هذا وهذا importation، بصح هذا حنا نتريتيوه، هو يجي ناشف، حنا نديروا له الزيت. وهنا كما نقولوا le savoir-faire، هنا التقنية كيفاش. هنا كي دير له الزيت، لو كان دير له بزاف يولي لك مر. الناس كي تاكلوا كاين بزاف في العكري غير يحط العكري تجيه المروريه، فهمت علاش؟ شو تلقاه حمر بزاف، الناس تحوس على la couleur، ما تحوش على البنه. اما هذا paprika algérien تاعنا، هذا بنه ولون، شوف بنه ولون، حاجة قوه، ريحه ما شاء الله. donc حنا حبينا نعطوا القيمة tout ce qui est produit algérien، parce que حنا شغل محقور بزاف المنتوج الوطني. كاين يقول لك algérien عطيني تاع l'importation، بصح غير يدوق تاع هذا الجزيري خلاص ولي ما يزيدش يديه. هذا راه متوفر في جميع المحلات تاعنا وثاني في الموقع www.sidimoulay.com.